مساء الخير احبتي، شلونكم؟ شخباركم كل المتابعين واصدقاء باليوتيوب؟ شباب، اليوم شرحنا شيء بسيط وكلش حلو، ترجمة الافلام والاغاني الاجنبية، طبعا عن طريق طريقتين فقط، اما عن طريق برنامج او عن طريق اليوتيوب نفسه. طبعا بعض الاغاني تترجم، بعض ما يترجم، بعض الافلام تترجم، بعضها ما تترجم. هسه شباب، نمشي اول خطوة، تدخلون على اليوتيوب، تكتبون مثلا اغنية اجنبية او عندك انت اغنية اجنبية تريد تترجمها ما تعرف معانيها، مثل هذين الافلام. هسه نشوف لنا فد شي ما مترجم على سبيل المثال. شباب، احمل، شوفوا ما مترجمة هالاغنية. اول خطوة، اول ما تكتبون هاي الحال تضغطون على هذا الخيار، شوفون شباب، على هذا الخيار راح تطلع لك الاعدادات، تعطونها ترجمات مصاحبة CC ضروري، okay، ال CC، وتنطونها بحث. طبعا هسه الاغنية ما راح طفرت. المهم شباب، على سبيل المثال هاي الاغنية هاي حاليا ترى ما مترجمة. هسه ايقاف، لازم تكون تسمعون صح صح حتى تطلع لكم هاي القائمة. okay شباب، شوفوا ما مترجمة حاليا. شو تسوون؟ تضغطون على الخيار وتعوفونها العربية، راح تطلع لكم هاي الحالة. وبعد نشوف لنا فيديو ثاني، طبعا نص مترجمات. بعد لحظة لحظة لحظة، نشوف بعض مترجمات وبعضها ما مترجمات شباب. نضع على خيار تسمية توضيحية، نعم العربية. هاي مثل ما جاي تشوفون شباب، تحطونها تطلع لكم اغاني وزائد ترجمتها. الخطوة الثانية عن طريق برنامج ثاني كلش حلو جربته، يعطيك 100%، يعني مثل ما يقول ترجمة، بعضهم قلت لكم يصير وبعضهم ما يصير. تنطونه مشاركة التطبيق إذا أردتوا، حتى تروحون على الترجمة. هذا البرنامج تعطيه مشاركة. شوفوا شباب، هذا الفيديو الأصلي خرج. المهم نرجع البرنامج. هذا البرنامج تقدر تكتب هنا بالبحث، لحظة، أغنية اجنبية شنو؟ المهم طبعا تعذرون النت ما ادري ايش فيه. نشوفها طبعا هاي الاغنية يمكن ما اعرف اسبانية مدري شنو، ما مترجمة. تضغطون على الخيار، هاي يقول لك no، ما موجود لها ترجمة يا شباب، ما لها ترجمة معناتها. نشوف نفس الشيء الثاني له ترجمة، والله لحظة. بعض الاغاني مثل هاي. شوفوا شباب هسه ما تطلع اي ترجمة. عربي، شوف راح يقول لك عربي، انطيها موافق. شوفوا تطلع جو هاي الترجمات، هاي مو مترجمة راح يطلع لك الترجمة مرة ثانية. شباب ان شاء الله استفادتوا من الشرح، ولا تنسون لايك واشتراك لكم بالقناة. مثل ما قلت لكم تقدرون تدخلون على البرنامج وتشوفون تتأكدون من الكلام مالتي.